السلام عليكم طلبة، كي دايرين؟ صافا مزيانين بخير. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا اخر شابيتر من الكور ديالنا د جينيتيك 1 بالنسبه لاس في اي اس 4. دونك بالنسبه لهاد الشابيتر هادي مهمه بزاف، حيت كاين اغلب الطلبه اللي كيلقاو فيها غموض، واللي هي جينيتيك ديزابلويد. بالنسبه للجينيتيك ديزابلويد غادي نشوفوا فيها ترانسميسيون دو كاركتير دي هيريديتير شي لي زابلويد. غادي نشوفوا يعني الترانسميسيون د الصفات الوراثيه د هاد لي زابلويد كيفاش كننتقلنا عبر الاجيال. اذا هنا باش نشوفوا كيفاش كننتقل غادي ناخذوا واحد الاكزومبل د هاد لي زابلويد وغادي نتعرفوا عليه وغادي نديروا عليه تجارب. دونك كاكزومبل عندنا سوغداريا ماسكوسبورا. بالنسبه لهاد سوغداريا ماسكوسبورا شنو هي سوغداريا ماسكوسبورا ايت ان شامبينيون ascomycete produisant des ascospores. هي واحد شامبينيون ascomycete علاش؟ حيتاش كيبرودوي لنا دي ascospores. Les filaments mycéliens sont issus de la germination des spores. De la germination des spores et sont formés de fils de cellules à noyau haploïde. بالنسبه لي فيل ديالها كيفورمي لنا واحد لي سيلول دو نويو هابلويد. باغ اكزومبل هاد لي فيل هي هذا شكل كتقريب ديالها. نويو كتكون عندنا ان كتكون هابلويد، وبالنسبه لي كروموزوم ديالها كيساوي لنا ان ديالنا كتساوي 7. يعني كتكون عندنا اي سون فورمي دي فيل. باغ اكزومبل هذاك ديك الشكل هذاك دو سيلول انويو هابلويد، كيكون فيهم دي سيلول عندهم نوايو هابلويد كيحتويو على ان كروموزوم ماشي دوزين. لا سوش سوفاج برودوي دي سبور نوار كي فابريكون لا ميلانين. بالنسبه لهذا الاكزومبل هذا السورداريا عنده واحد سوش سوفاج وواحد سوش ميتي. بالنسبه لا سوش سوفاج برودوي دي سبور نوار، كتنتجنا واحد النوع ديال لي سبور نوار اللي كيقومنا بالفابريكاسيون د الميلانين. وبالنسبه ان سوش ميتون جي 14 برودوي دي سبور جون كلير انكابابل دو لا سانتيزي لا ميلانين. كيكون عندنا البيميزم شي لي زانيمو. بالنسبه للنوع الثاني د لا سوش د هذا السبور هذا كيكون عندنا لا سوش ديالو ميتون جي 14 كيبرودوي لنا دي سبور جون، كينتجنا واحد دي سبور جون كلير انكابابل دو لا سانتيتيزي لا ميلانين، يعني ما كيفابريكيناش ولا ما كيركبناش الميلانين. وكيكو البينيزم شي لي زانيمو. دونك هذه كمعلومات على هذا لي زابلويد ديالنا اللي غادي ندرسوا عليه تزاوجات ليماجين. هنا قمنا بواحد التجربه صغيره، قمنا اننا غادي نزوجوه واحد سوش نوار ولا واحد سبور نوار مع واحد جون. دخلنا في الفيكونداسيون، دخلت في مرحله الفيكونداسيون. في مرحله الفيكونداسيون خدينا منا واحد البيريتيس. بالنسبه لهاد البيريتيس شدينا غنديرو في واحد الحوجله مثلا ولا شي كاس للاختبار، غادي نخليهم كيتطوروا، يعني كيوقع لهم النمو الكرواسونس. من بعد واحد المده غادي نشوفوا الريزلطات ديك الفيكونداسيون اولا ديك شني عطانا من مور التزاوج. دونك ملي خدينا ديك البيريتيس برودوي باغ الفيكونداسيون كيكون في المرحله الفيكونداسيون درنا في هاد الحوجله. من بعد واحد المده عطانا لي زاسك كيتشكلوا لنا من 8 د لي سبور، يعني عطانا واحد الشكل لي زاسك كيتشكلوا لنا من 8 د لي سبور. كل اسك كاين 8 ديال لي سبور. دونك حنا هنا تعرفنا على هذا السوغداريا ماسكوسبورا وشفنا كيفاش كيتم انه كينتجنا لي زاسك ديالو وكيفاش كيتكونوا لنا لي سبور. دابا غادي نشدو باغ اكزومبل ديك لي زاسك، غنشدو واحد نوار واحد جون وغادي نديرو التزاوج ما بيناتهم ونلاحظوا النتيجه اللي غيعطيونا. وبالنسبه للتجربه اللي غادي نقوموا بها قلنا غادي نديروا واحد التزاوج ما بين سوغداريا نوار اي سوغداريا جون. هنا ملي غادي نديروا ديك التزاوج كنشدوا واحد الفيل سيلولير اللي هو هذا. كيكون عندنا بالنسبه للنوار فيه ان كروموزوم، يعني شاك سيلول ديالنا هنا النوايو ديالها كتحتوي على ان كروموزوم ماشي دوزين. كذلك حتى لي جون عاود النوايو ديالو كتحتوي على ان كروموزوم
ملي كنخليوهم واحد الطون كوقعنا ما بيناتهم الفيكونداسيون عن طريق اش كيتم الالتحام ما بين ديك الخلايا، يعني كل خليه هنا غادي تلتحم مع اختها. بحال هنا مثلا بدينا يعني الخليه الاولى هذه التحمتنا مع هذه عطاتنا هذا الشكل اللي كيكون فيها من 4 حتى لجوج لي نوايو، وكذلك كتبقى ماشي التحام حتى كيتكملنا ديك الفيل سيلولار كامل. ملي كتوقعنا الفيكونداسيون كيجي لنا بليزيور ميتوز، كيوقعنا بزاف الانقسامات اللي كيعطينا هذا الشكل هذا واللي كيكون كمل النمو ديالو، يعني تفرز الجنين وكمل النمو ديالو. هنا كيعطينا بزاف لي سبور اولا بزاف لي زاسك اللي كيتكونوا لنا، كل اسك كيتكون من 8 لي سبور، يعني كل تزاوج هذا مع هذا غادي يعطينا بزاف لي زاسك، وكل اسك كيتكون لنا من 8 لي سبور. هنا غادي نشوفوا هاد لي سبور هادوما ولا هاد لي زاسك هادوما كيفاش كيتشكلوا وشنا هما المراحل اللي كيكونوهم. دونك غادي نشدوا هاد البارتي هادي ولا هاد المرحله هادي غادي نزوميوها ولا غادي ندرسوها، غادي نبداو الدراسه منها. دونك بالنسبه ملي كتوقعنا الفيكونداسيون كتلتحم لنا ديك الخلايا كتعطينا دو نوايو في وسط ديك الخليه اللي هي هادي. ملي كيوقع ديك الالتحام كيكون عندنا دو نوايو في وسط الخليه كيتم الفيزيون دي دو نوايو، يعني هاد جوج نوايو هادو كيتم ما بيناتهم الاندماج اولا الفيزيون اللي كيعطينا سيلول دو زين، يعني كتعطينا واحد الخليه اللي فيها دو زين. علاش؟ حيت هاد النوايو هادي كيكون فيها ان وهاد النوايو هادي كيكون فيها ان. ملي كيوقع ما بيناتهم الفيزيون غادي يعطينا واحد السيلول كتشكل لنا واحد النوايو اللي فيها دو زين. ملي كيكون عندنا هاد النوايو فيها دو زين شنو غادي يوقع؟ غادي يوقعنا الميوز اللي غادي يفرزنا اولا اللي غادي يحدد لنا الجنين. بالنسبه للميوز غادي يعطينا قلنا كيعطي 4 سيلول اللي هما هادو، فايدنا ديجا درنا على في الفيديو اللي داز الميوز والميتوز كيفاش كيكونوا. هنا الميوز كيكون ايكواسيونيل، يعني كيعطينا 4 سيلول ملي غادي تنقسم هاد الخليه هادي غيعطينا 4 سيلول 4 ليغاميت. هنا ملي كنحصلوا على 4 ليغاميت غادي يوقعنا واحد الميتوز بانال، يعني كل سيلول في هذا اسك هذا غادي يوقع له واحد الميتوز. وحنا بالنسبه للميتوز كنعرفوا كل ميتوز كيعطينا 2 سيلول فيه، يعني شاك سيلول هنا غادي تعطينا 2 سيلول، يعني غادي يحصلوا على الاسك اللي كيحتوينا على 8 لي سيلول. علاش؟ حيت هنا عندنا 4 وكل سيلول كتعطي 2. دونك هنا هادو هما لي زيتاب اولا المراحل اللي غادي نحصلوا على ديك الاسك اللي كيتشكلنا من 8 لي سبور. هنا قلنا بالنسبه ملي كنزوجوا ما بين هذا وهذا كيعطينا مجموعه لي زاسك اللي كيتشكلوا لنا من 8 لي سبور. وباش نعرفوا كيفاش كيتشكلنا ديك لي زاسك اللي في 8 لي سبور هادو هما المراحل ديالهم. ودابا بالنسبه لهذا الاسك فيه 6 لي تيب انطلاقا منهم هاد لي تيب هذا، يعني غير كاكزومبل درناه هو فيه 6 لي تيب. وكيفاش كيتحدوا لي تيب؟ عن طريق الانقسامات، وفي ديك الانقسامات كيوقعنا واحد الغو كومبينيزون هو اللي كيبدل ديك التيب عن اخر. دونك حنا دابا غادي نشوفوا ديك الانواع لي تيب اللي عندنا وكيفاش كيتموا. وبالنسبه لي تيب اولا الانواع لي زاسك اللي قلنا كنحصلوا عليهم انطلاقا مشي تزوج كاين 6 لي زاسك اولا كيتصنفوا 6 لي كلاس. دونك بالنسبه عندنا هنا chaque péritis contient 6 types d'asques différentes، يعني شاك بيريتيس اللي غادي نهزو ديك ملي درنا ديك التجربه ودرنا ديك فيكونداسيون ديك البيريتيس اللي غادي نهزوه ونديرو انه يوقع له الكرواسونس كيعطينا كونتيان غيحتوي على 6 لي تيب لي زاسك ديفيرونت مختلفين على بعضهم. وحنا كنعرفوا ان كل اسك كيحتوي على 8 لي سبور. بالنسبه للكلاس هاد لي زاسك عندنا 6 لي كلاس. دو كلاس كيكونوا اسك بري ريدويت كنسميوهم اسك بري ريدويت كيكونوا 50% كيفاش؟ يعني الاسك كيكون فيه 4 لي نوايو جون هما الاولى، هادشي على حساب ترتيب لي نوايو. هيدا باش كيتصنفوا هاد لي زاسك على حساب ديك ترتيب لي نوايو اللي غادي يجيونا في الاسك. بالنسبه للكلاس الاولي كيكون 4 نوار هما الاولى عاد 4 جون. هنا كيكون عندنا 50%
بالنسبه للكلاس الثاني كيكون العسك كيكون 4 جون اي 4 نوايو نوار، كذلك كيكون عنده 50% واللي كنسميوهم اسك بري ريدويت، حيت كيكون عندنا 4. بالنسبه كيفاش كيوقعوا كتوقع لهم السيباراسيون دي زاليل اون في بروميير ديفيزيون، يعني ديك السيباراسيون دي زاليل كتمنا في البروميير ديفيزيون. دونك هادو لي كلاس الاولى اللي هما بري ريدويت. لي كلاس اخرين 4 لي كلاس اللي بقاو كيتسماو اسك بوست ريدويت، هادو كنسميوهم اسك بوست ريدويت وكل واحد كيفاش الترتيب لي نوايو ديالو. بالنسبه للكلاس الثالث كيكون عندنا دو نوار دو جون اي دو نوار دو جون، هنا كيكون عندنا 25% يعني 25 نوار 25 جون 25 نوار 25 جون بالنسبه لديك لي نوايو في وسط الاسك. بالنسبه للكلاس الرابع واللي هو كيكون العكس ديالو كيكون عندنا دو جون دو نوار دو جون دو نوار، كذلك كيترتب 25% يعني 25% جون 25% نوار 25% جون 25% نوار اللي هي 100%. والكلاس الخامس اللي كيكون عندنا دو جون 4 دو نوار اي 4 جون اي دو نوار، يعني ديك لي نوايو اللي غادي يتصنفوا لنا في الاسك كيكون عندنا دو نوايو نوار، في الوسط كيكون عندنا 4 نوايو جون اي في تحت كيكون عندنا دو نوايو نوار. والاسك الاخرين اللي هو السادس كيكون العكس ديالو كيكون عندنا دو نوايو جون 4 نوايو نوار في الوسط، تحت كيكون عندنا دو نوايو جون وكيتصنفوا كذلك 25% بالنسبه لهاد لي كلاس هادو اللي قلنا كيتسماو اسك بوست ريدويت كتم لهم باش كيتموا بالسيباراسيون دي زاليل اون في دوزيام ديفيزيون. هنا ديك السيباراسيون دي زاليل كتم في الدوزيام ديفيزيون، وباش كيعطيونا هذا الترتيب هذا يعني مختلف جوج مختلفين. والطريقه كيفاش غادي تم ديك الديفيزيون ولا ديك الاختلاف كيفاش غادي نحصلوا عليها غادي نشوفوها في الفيديو اللي ماجي ان شاء الله، وغادي نديروا التزوج كل واحد كيفاش كنحصلوا عليه والطريقه اللي غادي نحصلوا عليها بها، وغادي نتعمقوا في هادشي كثر. ودابا نكتفيو بهاد المعلومات وكتبوا هادشي في الورق باش يعني ما تفهموا مزيان ويبقى عندكم، وكنتمنى نكون فيتكم شي حاجه، ونتلاقاو في الفيديو اللي ماجي غنكملوا الكور ديالنا، والله يعاون الجميع والله يوفق.